عليكم البنات، ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. اللي جيتكم افيك نوفيل فيديو اللي طلبتوها مني بزاف. دونك راكم تشوفوا دو فيغ ميزور راح ندخل في سلسله، مانيش حنسميها فريمون سلسله باسكو مانيش حندير فيديو مرختها. دونك اونتر لا فيديو و لوتر راح يكونوا مواضيع واحد اخرين. درت لكم ديجا على العطور لا فيديو الاخرى هذه، درت لكم المنتجات لي ادغاتون لي سوان. اليوم راح تكون لا فاليز اللي ندوها معنا في ليله العمر ولا ليله الزواج ولا ندوها معاكم للوتيل ولا تو ديبون. المهم تاع اللي فيها باردون اللي فيها كامل واش راح يلزمنا. مانيش راح نعطي لي شوز فريمون بلي ديتاي باسكو لازم شويه على بالي لا حياء في الدين، بصح لازم شويه حياء كوميم فيكو على بالي بلي شي غير النساء اللي راح يشوفوا لا فيديو ديالي. مي راح نحاول ندير مجهودي، نبذل قصار جهدي كما يقولوا باش نقرب لكم الفكره ونشرح لكم بيان كوم يلفو. دونك نبداو لا فيديو تو سويت. الحاجه الاولى اللي نقولها لكم انه ما تدوش اون فاليز صغيره بزاف وكبيره بزاف. دونك لازم تدو وحده موين تكون هكذا متوسطه الحجم. انا ماشي هذه هي اللي ديتها بيان سور خليتها في دارنا ما جبتهاش، مي ابو بري سيتي لا تاي تاع هذه. دونك نفتحوها اونصومبل. هاي لك كيفاش راني مجهزتها ودوك نوري لكم دو بلو بري. هاي ليك لا فاليز كيفاش جايه. فيها هنايا هاد الكومبارتيمون وهدايا. دونك اون تو فيها دو كومبارتيمون. دوك نبدا نوريكم ان شاء الله بلي ديتاي. حاجات مهمين اللي نورمالمون هما الاولين نبداو بهم، انه ما تنساوش تدو معاكم لي فغي فامي الدفتر العائلي وتدو بطاقه التعريف تاعكم باسكو في لوتيل يطلبوهم لكم. دونك هادو ما ماكوش حديروهم في لا فاليز، ديروهم في لو ساكاما تاعكم اللي تدوه ولا في لابوشيت ولا كاريمون تعطوهم للزوج وهو يدبر راسو. مي فو با تنساوهم سورتو لي فغي فامي باسكو ما راكوش حتدخلوا. نبدا لكم بهاد لابوشيت كيما راكم تشوفوا ونفهمكم كامل واش راني دايره لداخل. الوغ بور كومونسي هنايا راني دايره تو سكي كونسيرن لو كور. ما يهمش الا مانيش نبان لكم هنايا، لو بلوز امبورطون سي كو تشوفوا لي برودوي. دونك لازم تدو معاكم حليب مرطب للجسم و معطر للجسم اون بريم هيدراتونت. واللي ما عندهاش تدي غير لو لي هيدراتون لو كور ولا هاديه اون كومبرون. يعني على بالنا بليك ماشي كامل نقدروا اون سبيرمي نشرو هاد لي برودوي. واش كاين تاني؟ كاين بيان سور ديودورون و ستيك. انا نستعمل هذا تاع نيفيا و لو بوتي مارسيي. بيان سور ما ننساوش اون بروس بور لي شوفو و شوشوات باسكو لي شوشو الا قدرتي تدي كتر غير دي باسكو يونا جامي اسي على بالنا بلي نبحروهم. واش كاين تاني؟ كاين اون كريم هيدراتونت تاع اليدين نيفيا. كاين اون كريم هادي صافي كريم جور اي نوي تاع دياديرمين. دونك اوليو لي تدي جور وحدها ونوي وحدها تقدروا تصيبوا لي تقدروا تستعملوهم جور اي نوي او ميم طون. عندي اوسي هاد نيفيا باردون ماشي نيفيا ميكسا هدايا تاع لو بوم ا ليفر مرطب للشفاه. عندك ان باكي دو لانجيت ديماكيونت باش اولي تروحي تغسلي وجهك ديريكت بالماء ويطلص لك لاينر والماسكارا. فو ميو تنحي دابور لو ماكياج تاعك افيك دي لانجيت ديماكيونت باش من بعد تروحي تغسلي بلو برودوي. وهنايا عندي هادوما سي دي ايشانتيون تاع لي جيل لافون. دونك اوليو لي تدي معاك قرعه جيل لافون كبيره ولا كريم هيدراتونت كبيره، الا كانوا عندك لي ايشانتيون كيما هادوما يعني احسن تديهم هكا صغار يجوك موان لوغ كو تدي هادوما الكبار. دونك هادوما وريتهم لكم برك باش تشوفوا بعد نتوما واش يساعدكم. اي بوي عندنا لي بارفان. دونك تو ديبون الا تزوجتي في الصيف تدي ان بارفان ليجي ولا في الشتاء الخريف تدي ان بارفان ان بتي بو فور. دونك انا عندي هذا تاع اغوا دي جويا تاع جورج ارماني وعندي هذا لو طوندر جاسمان تاع ايف روشي. فوالا هذه هي لا تروس دو بان. الوغ واش نديرو فيها لا تروس دو بان لا تروس دو دوش؟ الوغ راني دايره هنايا لو شامبوان اي لابري شامبوان دونك اللي تستعمليهم نتيا. وانتي تشوفي اسكو تدي قرع جدد على حسب شحال راكي حتقعدي في لوتيل ولا وينك رايحين ابري. مي كيما حنا باغ اكزومبل راني غاستي اون سيمين 10 جور دونك يمفالي قرعه هكذا كبار. دونك هذا شامبوان وهذا لابري شامبوان تاع الترا دو. وعندي هنايا لو جيل لافون فيزاج هذا باغ كونطخ. دونك تدي واحد هكذا كبير ولا تدي هذوك لي زيشانتيون صغار كيما حبيتي. وعندنا بيان سور اون فلور دو دوش ولا حبل كيما حبيتو اي ان جيل دوش. فوالا انا ديت كبير باسكو طولت. فوالا دونك سينو كان راني ديت واحد اخر صغير باش تجيني لا فاليز موان لوغد.
نروحو لا بروشان تروس اللي هي هادية une trousse de maquillage. alors انا علاش ديت une trousse de maquillage parce que non seulement طولت في لوتيل و اون بليس نهار الغدوه من داك الفطور تاع العروسه ما رحتش عند الحفافه ني لشعري ني المكياج دونك درت شعري وحدي ودرت مكياج تاعي وحدي دونك سيو تدو اون باليت اللي يكون فيها لي كولور ماشي فريمون سومبر باسكو لازم دي كولور نيود كوميم لازمش تدو حاجه تري فونسي كيما نهار العرس تكونوا على بالي لبستو دي توني افيك دي كولور سا سو كومبرون كيما انا باغ اكزومبل ديت هذه لا باليت تاع هدى بيوتي بون ماشي تاع الصح هذه كانت مازال ما كانتش عندي مي ديت وحده تشبه لها تاع ايف روشي اللي كانوا فيها لي ميم لي بريسك لي ميم كولور دونك فوالا كنت ديت اون باليت في النيود فوالا مي بيان سور ماشي هذه باسكو ما كانت مازال ماهيش عندي وسيو تاني تدو دي باليت اللي يكون فيهم كلش باش هكا سا فوز ايفيت تدو بليزيور شوز باغ اكزومبل هاد لا باليت تاع ماريونو فيها هنايا لي بلوش وفيها الكونتور وفيها لي زايلايتر دونك اون باليت elle fait tout. pour les pinceaux راح نسحقوا ماشي حاجه كبيره مي un pinceau pour la poudre, un pinceau pour le contour, هذا un pinceau pour le fard à joues وهادوما deux pinceaux estampeurs باش تستامبيو لي فار ا بوبيير تاعكم et en dernier un petit pinceau كيما هكذا باش نديرو به لايلايتر. pour le fond de teint راح نستعملو un beauty blender دونك انا depuis longtemps نستعمل beauty blender ما نحبش trop le pinceau. sinon لازم لنا aussi une base اللي راكي معوله فريمون تيا ديري لي ميك اب تاعك لازمنا une base pour le teint هذه تاع جيفانشي un fond de teint هذا تاع Estée Lauder لا بودر هاديه دونك قد ما تدو بتي فورما قد ما يكون خير باش تجيكم لا بوشيت تاعكم لا فاليز موان لورد. حنسحقوا اونتي سيرن نسحقوا اوسي فيكساتور دو ماكياج نسحقوا هنايا ايلاينر ونسحقوا لو ماسكارا بيان سور وهذه اون باز دو ماسكارا اللي ديروها قبل من هذه باش تعطيكم كثافه مي هذه خطوه اختياريه لا عندك الا ما عندكش سي با غراف. وانا عندي هذا لو جل تاعي اللي نخدم به لي سورسيل ماشي جل سا ماسكارا تاع الحواجب ولي روج على ليفغ دي كامل ماشي كامل واش تقدري مي كامل لي كولور اللي تقدري تحتاجيهم دونك ان بوردو ان روج وهادوما ان غلوس وهادوما سي دي نيود هذا جاي روزي وهدايا هاوليك جاي ان بتي بو ماروني دونك هكا عندك كامل لي كولور بور لو كاو دقيقه الاخرى تو ديسيد فوالا دو شونجي روج على ليف ولا لا بوشيت اللي بزاف ينساو ما يدوهاش ولا ما يخموش فيها مي الي فريمون تري امبورطونط دونك واش نديرو فيها هاد لا بتيت بوشيت عندنا ان سيروم فيزيولوجيك تاع العينين نون سي جامي تصرالك اون الرجي في الليل ولا تو بو با سافوار باش تعقمي عينيك ان باكيت بابي موشوار ندو هنايا هادوما لي كومبريس وندو معانا اوسي لالكول باسكو ما تقدريش تعرفي تنجرحي ولا اون بو با سافوار مي ليسونسيال تكون عندك حاجه اللي تستعمليها في هذاك لو مومون. بيان سور ما ننساوش الدوليبران باسكو على بالنا من العرس والتصديره والعيا والغنا وديسك جوكي راسك يولي كي البندير دونك يفو ميو تدي معاك با دوليبران ولا باراسيتامول تدي معاك اوسي دو سباسفون تاع السطر تاع لي دولور ندو معانا سميكتا اون سي جامي ما تقدروش تعرفوا لا يجيكم سطر تاع الكرش ولا يجيكم حاشاكم لي فوميسمون باسكو على بالنا بليك العروسه نهار الاول مع التصديره وتكون عيانه ايتو دونك تمر على كاع المراحل دونك اون بو با سافوار. اي بيان سور حاشاكم وحاشا قدركم الدواء تاع لا دياري تاع الاسهال فوالا تكوني كابابل تعشيتي حاجه ما ولمتش لو كور تاعك tu commences à avoir des crampes في le ventre دونك المهم تدو معاكم الدواء اللي على بالكم بليك فريمون تسحقوه.
اللي مهمه جدا، ماشي شرط تدي معاك كامل هذه، انا نعطيك ان اكزامبل مي يعني ماشي كبيره بزاف، تقدروا تحطوها دون اون فاليز. سي كو بارفوا تكوني حتلبسي الحاجه هذيك لونسومبل ولا جو سي با بما كان حابه تروحي نتيا لا ديرنيير مينيت تشوفيه بلي كي لبستيه بالزربيه تقطع لك ولا عقاشه طارت لك ولا وتولي تقولي يا ربي واش ندير يا ربي واش ندير. دونك تدي معاك باطه تاع الخياطه ولا خيوط ولا البره ولا تو ديبون. انا هديه فيها كلش، فيها سيزو، فيها لي زيبانغل، فيها لي بواط تاع البرا، فيها الخيوط كاع لي كولور. وفرانشمون ما جيناتنيش كي ديتها باسكو ماشي كبيره بزاف. فوالا دونك هذه سي تري تري امبورطون. حتى نهار التصديره تاعك ما تنسيش ديريها باسكو تو بو با سافوار تكوني تلبسي في القفطان تاعك وشتي التصديره بارفو مع العرس كي بدا يخلص تبداو يزربوا فينا ما تنتبهيش كيفاش طيح لك عقاشه ولا يتقطع لك شي حاجه. دونك باش تقدري او موا تريغلي هذاك لو بروبليم سور لو كو. بعد ما كملنا لي برودوي ولي بوشيت هادوك راح نوري لكم تاني واش ديت معايا. هاد لا بروس اللي من لا مارك بابيليس كيما راكم تشوفوا، قلت لكم ما روحتش الحفافه دونك درت كلش وحدي. هاد لا بروس فيها كلش، دونك هاي ليك كيفاش تجي. سي فوز ات انتريسي تشريوها. انا كانت ماما جابتها لي من فرنسا كي جات، جو بونس شريتها لي من اوشون ولا من كارفور. وفيها هذه لا بروس اللي تجبدي بها شعرك، هاي لي كيفاش تجي. وفيها هديه دونك تو ديبون واش راكي حابه تستعملي. وفيها هديه اللي جايه جونغ ليسور اللي من بعد تليسي لك شعرك. فوالا دونك هذه الي تري تري براتيك فوالا ماشي ثقيله بزاف يعني ساعدتني. بيان سور تدي معاك لي بانس وتدي معاك سيروم تاعك والمشطه اللي تفرقي بها. وهديه باش ديريها كي تكوني تماكيي ويكون شعرك مجبود باش ما تقيسيش باش ما تشمخيش. دونك باش ما توسخيش شعرك ولا تشمخيه تحبي تغسلي وجهك ما كيش حابه تشمخي شعرك دوك نديري هديه. دوكا راح نروحو اون سكي كونسيرن الملابس ولا. الوغ انايا غدوه من داك فرانشمون ما رحت باللبسه التقليديه ولا توني تراديسيونيل، مي رحت افيك ان كوستيم باش من بعد بدلت لتما. مالوغوزمون الكوستيم هذاك ما ولاش يجيني دونك ما راهوش هنايا عندي. مي نوري لكم ان اكزامبل. دونك تقدروا تديو ان كوستيم كيما هكذا، جو سي با لا يبان لكم مي نسيي نقربه لكم. دونك هاي ليك لا فيست وهذا لو بونطالون تاعو سي ان بونطالون كاري. ما تنساوش بيان سور تدولو صباط وحاشاكم والساك ديالو اي لو فولار كي فا افيك. هوب ولا حبيت تروح بلا توني تراديسيونيل تاعها كيما حبت، هذاك الشيء يعود لكم. دونك ديت معايا قفطان اللي هو هدايا. دوك نوريه لكم مفتوح وكيفاش يجي طويل بيان سور. وهاي ليك لا سانتور ديالو. هذا القفطان سي اون بيس، ما فيهش يبان لكم هنايا فيه الفتحه مي سي ان كارطون اون بيس. il est pas très lourd il est pratique ما يعيكمش وماشي ثقيل. فوالا وجاي لتحتها ايفازي. بيان سور ما نساوش ندو مع لو كافتون تاعنا اللي حنا نلبسوه ولا لا بوشيت ديالو. دونك انا هذاك الكافتون هايليك لا بوشيت تاعو كيفاش جايه. Et bien sûr aussi la paire de chaussures حاشاكم. انا كنت ديت هاد لا بتيت صندال عطيني ماما صح وليدي. فوالا حاشاكم. كاين اوسي اللي يحبوا يدو دو توني ويبدلوا كيما حنا في لا فامي جينيرالمون يبدلوا يلبسوا كراكو ولا القاط تاعهم بعد ان كافتون كيما حبيتو. مي بور افوار اون ايدي دوك نوري لكم. صراحه الكراكو تاعي ما راهوش عندي، راهو في دارنا مي راهو عندي هذا نقدر نوريه لكم. دونك هاولي كيفاش جاي لا كولور تاعو موف، على بالي ماهيش تبان لكم بيان هنايا مي فوالا لا كولور تاعو موف وجاي هكذا بيرلي افيك دو جولد. هاولي كيفاش تجي. في هنايا لي بتي بونبون و لو بونطالون ديالو هاولي كيفاش جاي. تاني جاي بالقضيفه اون فلور ومخدوم كامل هكذا في لي بيي. وفي هنايا فاش نلقى هديه هاد لي بونبون. بيان سور دوك نوريه لكم ماشي ملبوس مي كوميم. وهذه لا سانتور اللي تجي في لو هنايا هكذا جايه بيرلي كيما لا توني.
الكولور تاعو البنات مالوغوزمون ما راهيش تبان. الا قدرت نحط لكم الصوره اون فوتو سور لو كوتي ملبوس، مي سي دوماج باسكو سي ان تري بو موف اوبرجين. وهاوليك لو بيرلاج كيفاش جاي اي لا سانتور. اي بيان سور هنايا فيه هاد الشلقه. Et bien sûr, on n'oublie pas de prendre la pochette, maman, et les sandales. Bon, là c'est des sandales, mais l'essentiel, la tenue complète. Et c'est sûr, mais je aussi les accessoires takum. Pardon, la caméra elle est un petit peu floue. Voilà. Maintenant, je te les accessoires takum. Bon, bracelet, les bagues. À peu près les boucles d'oreilles, tout dépend. و انا هاد لو براسلي وهاد السلسله الكبيره هما اللي درتهم مع لو كافتون. فوالا مع اوسي لا باغور تاني تاع عرسي، مي ما راهيش هنا بيان سور باسكو كبيره شويه، دونك راني مخليتها في دارنا. منساوش الزربيه تاع الصلاه تاعنا افيك لا تونو اللي نصليو بها، سا سي سور. الوغ بالنسبه لي زوتيل جينيرالمون كامل فيهم دي سيرفيات وفيهم دي كيما حنا لوتيل اللي رحنا فيه كانوا فيه حتى دي سورتي دو بان، دونك اللي تعيف تدي معاها. انا ديت اون غروند سيرفيات اي اون موين. فوالا هذه الكبيره ولا موين تاعها راهي لداخل، اي اون بوتيت سيرفيات كيما هكذا باش نمسح بها وجهي، باسكو كاين اللي يعيف تو سامبلومون مالغري كو يبدلوهم لكم كل يوم، مي كل واحد وكيفاش. ما تنساوش تدو معاكم دي سيرفيات اي دي بروتيج، اون سي جامي اون بو با سافوار. ومن بعد نروحو دوكا ان سكي كونسيرن لي بيجاما لي نويزات، دونك كل وحده ولو تاعها، كل وحده ولو فوالا. دونك ما ندخلوش في لي ديتاي مي راهم باينين. دونك تدو شحال حبيتو، شحال المده اللي راح تقعدوا كيما تحبوا. دونك باغ اكزومبل انا عندي هذه اللي جايه هكا في البلون، وتدو معاكم اون سي جامي اوسي دي بيجاما يكونوا يديهم طوال كيما انا هذه سان بيجاما يديها طوال وبونطانو طويل اون سي جامي. سورتو كو حنا تزوجت في الشتاء و يفيزي تري فروا، دونك اون بو با سافوار. ندو معانا بيجاما واحده اخرى شويه خشينه، دي بونطوفل ولا بليغه حاشاكم، تو ديبون لا سيزون اللي تزوجتو. دونك ما تنساوش تشدوا معاكم العبايه، سي تري امبورطون سورتو الا راح تخرج بين توني تراديسيونيل ولا حاجه قصيره ولا عريانه. انا ماشي هذه بيان سور باسكو هذه ماشي فريمون تاع عرايس، ميم كاينين في الجزائر شابين يهبلوا الله يبارك، دونك ما تنساوهاش فوالا. الوغ البنات ما هضرت لكمش على لي توني ولا اللبسه تاع الخرجه اللي تخرجي بها بلو تار، زعما لي فهاديك السمانه على باليش دوك انا راك تروحي لداركم بعدا ولا رايحين فواياج ولا الله اعلم. المهم انا جي بازي على لا فاليز تاع لا نوي دو نونس اللي تسحقيها هذاك لو جور اي لو لوندومان سورتو. دونك هذوك الحوايج تاع الخرجه انت اللي على بالك واش راح تدي معاك. دونك جيسبر كو لا فيديو تكون عجبتكم، تكون سورتو عاونتكم يا لو كان مينيموم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في وحديكم، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلام.